تدور؟ اوف ملخ راسي، ما يسكت هذا. خير ان شاء الله. منو دا يدق الباب بهالساعة؟ اقعد نعمان. او لا تخربط نعمان، الباب دا يندق. اي ها خير ست حسنية، ايش صار؟ شنو ما نمتي؟ والله صفية اريد انام بس نعمان افندي ما يوقف. ايش خيره؟ لو بس يوقف كان نمت. جاي تقولين انت ست حسنية؟ انا ما اشخر ابد، اصلا انا ما اشخر، مستحيل. والله نعمان افندي اذا ماكو دب بغرفتك اكيد انت تشخر يعني. باعي اذا ما عندك اثبات على كلامك هذا يعني افتراء، ترى انا ما اشخر ابد. اخاف انت تشخرين صفية. لا تذب الصوت علي يا نعمان، انت شخيرك يوصل لاخر المنطقة، اني ما علي. ومن يقول؟ منو قال؟ انت ذاك اليوم مو نمت بالمكتب وما اجيت على البيت؟ ايه ثاني يوم الصبح ماكو هاي جوارينا ناجية شافتني وقالت لي البارحة عمو نعمان ما اجى على البيت مو؟ وليش سألتك؟ ايه لان بالليل ما سمعوا شخيرك وناموا مرتاحين. هي أنا ما أشخر، لا تألفين من يمك، أنا ما أشخر. بابا أنا ما أحكي خاف أتعصب، بس أنت تشخر هواية بالليل، يعني أنا من أريد أنام أخلي قطن بداني حتى ما سمعك. شوف هياتهم. مع الأسف سناء، حتى أنت هم اليوم كلكم طالعين سكاكينكم علي. شو مسوي لكم أني؟ اسم الله عليك، طلعت تحسي وما أدري. صفية أنا كنت دائما أقول لك خلصت عمري، بس أعتذر كلش، لأن عمة سنان هي اللي طلعت تخلص العمر. بس ليلة واحدة جتي على بيتنا، باعي شلون خربت عائلتنا، شتتتنا الشتت، ما بقت واحد على حاله. اوف يا ادب سز. الحرب العالمية الثالثة لازم تكون من مسبباتها ست حسنية، وراح يكون لها دور اساسي بهالموضوع اكيد. يلا انا اروح انام بالمكتب حتى ترتاح ست حسنية. الله يا نعمان شلون تنام هناك؟ يدعو فيه خلي يولي يروح. انت هم اليوم نامي بدون رجال، يعني يصير شي هي ليلة. على مود هاي هيك احسن. يا الله لك حجي نعمان اجي. اوقف هيك لا تبين. مساء الخير اخوان. اهلا وسهلا. باعوا اريد اسالكم سؤال، بس احكوا الصراحه رحمه والديكم، لا تكذبون علي، تمام؟ قول طبعا. احكوا لي اني من انام اشوخر لو ما اشوخر؟ والله خاله صفيه تعرف اكثر، بس انا اقول ما تشوخر. والله انا ما شايفك وانت نايم، بس مبين عليك ما تشخر ابد. تمام، انا هم قلت هيك اصلا. صبحا على خير. دقيقه رحمه والديك عموش بيك، يعني انت بهالليل جاي حتى تسال بس هذا الشيء؟ جيت انام بالمكتب. يلا صبحنا على خير. اكيد مرته طردته من البيت، هم زين تزوجت خلصت من هذولا. خلي احول التاكسي اوقف. ضمير. اوي حياتي حبيبتي الصفرة، ايش صار لك ها؟ لك سنان انت هم نايم هنا؟ شنو هنا فاتحة انت؟ سنان ترن. نعم عمواني هنا خير. لك شنو السالفة ابني؟ خير ايش بيك عمي؟ اذا انت هنا هذا من المسؤول؟ على هيك شخير يمكن هذا دب فايت على المكتب، انا اقول خلينا نهزم عمو، شو تقول؟ نعمان يمه اقعد حج نعمان، اقعد صار الصبح. عوفيني ليش ست حسنية؟ عوفيني، روحي منا، عوفيني بحالي. لك انا مو حسنية، اقعد ايش بيك؟ سنان، لك انت دمرتني، راح ادمرك اليوم، راح اموتك، راح اقتلك لك، انت دمرت بيتي الهادئ، دمرت راحتي، أقف. دمرت نفسيتي، بهدلتني، راح اموتك. ايش سويت لك؟ ليش تخنقني ليش؟ لك ايش سويت لك اني؟ لك بابا نعمان ايش بيك تخبلت ديدا؟ لا تتدخل اخويا، لا تتدخل. الله ياخذك ولك، والله وبالله راح ابهدلك سنان، ابهدلك والله. روح اخذ عمتك من بيتي، دمرت راحتي وحياتي وفورت اعصابي، هاي ما بقت بيها دم، خبلتني خبال هاي. لا حجي نعمان تسلم، انا عمتي ما اريدها بعد. اذا انت تريد بيعها باله واشتري زوليه بمكانها، واذا تريد ذبها بالشارع، واذا تريد احسن لك بيعها لحديقه الحيوانات. والله وبالله انا صار لي 20 سنه مصارع، بحياتي ما شفت هيك عذاب، بزعيت. هسه عرفت انا كنت متحمل حج نعمان؟ ايه عرفت ايه،
باوع روح طلع هاي الفاره من البيت، وبعدين روح اخذ عمتك من بيتي ورجعها لبيتك. دقيقة الخطر الله يا جماعة خلفتهم. فارتي ايش؟ عمتي ايش؟ بيتي ايش؟ يشكوا يحكوا خلنا نفتهم. انا راح احكي أنا أفهمك عمي نوري. البارحة بالليل كان اكو فارة صغيرة بالبيت، عمتي خافت من الفارة لما تغربها وراحت تبات ببيت حجي نعمان. هاي كل السالفة. ايش شكل يعني؟ لا مو بس هيك، لو بس هيك زين. جدتي اخذت الريموت من عندي وقامت تقلب بالقنوات من مسلسلة لمسلسلة، وهاي المسلسلة الي وهاي الك، وما خلتني اشوف اللعبة. اخويا ما كفاها هذا، هي بنص الليل اشوف جدتي تدق الباب على راسي. بس تخيل حجي نعمان اقعد لا تشخر، وطردتني من البيت وانا جيت هنا. شو اسوي؟ وين اروح؟ ما عندي غير مكان، جيت هنا شو اسوي؟ الحمد لله على سلامتك عمو نعمان. اي والله الحمد لله على السلامة نعمان. جيب هالجاكيت اشو اقوم اروح. ايوه خذ عمو. واسنان انا هسه راح اروح على بيتك واقتلها هاي الفاره. يمه هذا شلون حكي؟ أنا ما خليك تقتلها لهاي الفارة، أنا أعشق هاي الفارة، أحبها، وهاي الفارة صارت صديقتي. يعني شو تريد سميها؟ انا راح اروح اقتلها. حجي نعمان لا تقتلها عافية. اقتلها؟ هاي ما تأذي.